حرف الطاء. قال لنا الأستاذ ضلال فلنتعلم حرف الطاء. يشبه حرف الظاء ولكن لا يحوي النقطة كالظاء. سجل أستاذي كلمات، سجل كلمات بالطاء. سجل طيرا، سجل مشطا، وعطورا، قطا ومطارا. سجل طبلا، سجل مطرا، طلابا، بطا وقطارا. أمثال الطاء حفظناها وكتبناها بدفاترنا. شكرا شكرا يا مدرستي، شكرا شكرا لمعلمنا. شكرا شكرا يا مدرستي، شكرا شكرا لمعلمنا. طاء ط طريق، ط طيور، ط طفل، ط قطار، ط عطور، ط فطيرة، طبيب، مطر، مشط.